هاد شوية ديال الحوت 12 اورو. قولوا لي شحال تجيب لكم اختي 12 اورو او لا 120 درهم ديال الحوت في المغرب. تبرعك يا اختي. ايوا اختي حتى كنتفرقوا على ديك البلاد عاد كنعرفوا الخيرات ديالها. المهم اخويا زيد نشرملوها. هنا خديت الربيع مع الحامض وغادي ندير العطريه ديال الحوت اللي كنت مصايبه في رمضان، صافي راهي سالات. غنزيد عليها الملح والابزار وشوية الفلفله حارة والزيت العود، ونخلي اختي داكشي على جنب، وندوز الزيت العادية والزيت العود بجوج، ونوزو اختي نشرب هذاك، نحلو ديك الكبايله اللي كنا نشروها ب1000 فرانك ونتنفخو عليها. دوكا راه دايرة 8 اورو لامك اللي هي 1600. اييه وخديت هاد الحوته هادي. المهم غادي نشرملهم، ندير فيهم هكا فتيحات. غادي ندير غير لاطا مع بطاطا والحوت، صافي كتجي زوينة. بطاطا كنقطعها رقيقه باش ما تاخذش طيب بزاف. كتشوفوا ما كنسلقها ما والو، كنت كنسلقها شحال هادي، دابا لا راها كطيب. هانتوما غتشوفوا معايا كتجي طايبه. هنا غادي خصني نجيب شوية الماء ونديروا الشرموله ديالنا. خلاص راه كلشي كيعرفها، شرمولي من هكا ومن هكا باش يجي داك الحوت بنين. يا ترى يا ترى ياكلوه لك ولا ما ياكلوش. المهم هنايا صافي غادي اختي نشرملو، والفران راه سخون كنطيب فيه الخبز. من بعد ما غنخرج الخبز غندخل الحوت direct. داكشي خصو يتشرمل اخوتي مزيان مزيان مزيان، تدخل فيه ديك الشرموله. هنا ديك الشرموله اللي بقات غادي ندير فيها بطاطا وغادي نحاول نشرملها. راه خليته مرقد شحال وهو على ما طاب الخبز وعلى ما ساليت الشغل اخوتي اش خلاتها مولاتها. هنا صافي خرجت الخبز، غادي ندير هذيك البطاطا هي الاولى التحتانيه، وغادي ندير الحوت من الفوق، وغادي نزيد عليهم واحد مطيشه ولا فلفله، ديروا اللي بغيتو. عرفتوا جا بنين البنات، جا بنين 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 ما نقولش لكم. هاد الشرموله بسيطة، فيها هذيك سميتها ورق الغار، فيها الكمون، فيها الربيع مطحون. المهم راه كنت قديتها معكم في رمضان، لا باقي تعقلوا فينا ورمضان راه فات. المهم هنا غادي نزيد واحد جوج مطيشات باش يطلقوا ليا الماء، هما اللي غيطلقوا ليا الماء اللي غطيب فيه بطاطا ويطيب فيه الحوت. راه دغيا الا كان الفران سخون راه même pas نص ساعة كيكون داك الحوت والخضيره ديالكم كتكون طيبة.